وهاد الحويجات مهمين بزاف البنات. وحتى اللي فيها الشيب تحاول تشري ماسكارا خاصة بالشيب باش ما تصبغش شعرها ديما اللي بداها الشيب، لان الصباغه كتادي شعرها كتادي شعرها. دائما ننصحكم تاخذوا هاد ما عرفتهمش واش كاينين في المغرب ولا لا، راجلي كيخلعني وتحاولوا دوخني. شفت الفيديو لقيت الشفر ديالي تيديروا هكا وهكا، حيدتهم دابا. المهم البنات، العناية بالشعر ممكن ان شعرنا نحبسوا ليه التساقط، ممكن اننا نهتموا به، سواء كان curly، كان مموج، كان دهني. كاينين بزاف ديال الحويجات. غادي نبقى ندير لكم دائما les vidéos في les stories. خليو لي تعليق و like الى عجبكم هذا المحتوى. تهلاو ليا في راسكم. شكون يحس بك؟ يحس بك اللي عنده المشكلة في حالك. هادشي علاش انا كندير هاد الفيديوهات، حيت انا عندي مشاكل ديال الشعر لاسباب مرضية، وحتى الاسباب ان شعري جاف، يعني دائما خاصني الترطيب، خاصني نعالجو من التساقط. هادشي علاش اليوم غادي نقول لكم الاسرار اللي كندير انا لشعري. اول حاجة كنحاول ناكل اكل صحي فيه البروتين، لان شعرنا فيه كيحتاج للبروتين وحتى الفيتامينات. ثاني حاجة كندير زيوت مرطبه، ضروري ماسك ديال الزيت ضروري. على هادشي كنستعمل هذا زيت خاص بالتساقط وحتى الترطيب، ماشي فقط التساقط. ثاني كنعتني بالفروه.